Allah
لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله
إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذكر إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله والله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله ليالي ثم عدنا بعد ثم معدا ونزارا أسن بسلك الآدية وعليكم من كل خلق سلام هو خلق الإله طول ليالي ثم عدنان بعد ثم معدا ونزار أسن بسلك الآدية وعليكم من كل خلق سلام هو خلق الإله طول ليالي بدر نجله وإلياس إمامه ركتي مع حزيمتي لا أبطالي وعليكم من كل خلق سلام هو خلق الإله طول وابن هذا كنانة نبريا مالك آسف صاف القصال غالبا نجلها لواء وكابو نجله مرة الكلاب الخالية وعليكم من كل خلق سلام هو خلق الإله طول ليالي وقصي أبو مغيرة ينمي هاشم الخرق مستفيد النوادي وعليكم من كل خلق سلام هو خلق الإله طول ليالي بعد هذاك شيبة النور والحمد وعبد الإله عين الكمال وعليكم من كل خلق سلام هو خلق الإله طول ليالي والد
المصطفى ذبيح المفدى آخر أول بدون مخادع وعليكم من كل خلق سلام بفخر الإله باتفاق ما بين هذا وعدنا وما بعده بخلق رجال وسخيخ بأنه نجل إبراهيم وهو خليل يا للخلال وعليكم من كل خلق سلام بفخر الإله ربي عطري قبل الأمين وهب لي نصرة كي أعلو على الأجياد وعليكم من كل خلق سلام بفخر الإله نوره أول الوجود فهو أصل الأصول والأنجاد أول الوجود فهو أصل الأصول والأنجاد نوره أول الوجود فهو أصل الأصول والأنجاد أول الوجود هو أصل الأصول والأنجاد لم يزل نوره بهاي لإله بانتقال في الكون بعد انتقال أول الوجود فهو أصل الأصول والأنجاد لم يزل نوره بهاي لإلهنا بانتقال في الكون بعد انتقال الوجود هو أصل الأصول والأنجاد ثم حتى هذا الضياء وتجلى نوره في العبد الإله الهادي أول الوجود فهو أصل الأصول والأنجاد عاشقه النساء يرسلن أموال لله من أجل البهاء وجماله أول الوجود هو أصل الأصول والأنجاد قال أما الحرام فلا موت أولى من حرام مقال أهل كمال أول الوجود هو أصل الأصول والأنجاد أبقى الله وصلها بنت وابنا وهنيئا لها بذاك الوصال أول الوجود هو أصل الأصول والأنجاد بشائر وهي حبلى برسول يعلو لهذا المحال حين في بابها سواء قدر شهرا لتوى أصله المفاد الهادي وعليكم الوجود هو أصل الأصول والأنجاد وبدا درة اليقيمة حسنا ومع اليتم في رحاء البادية وعليكم من كل خلق سلام يوم خلق الإله طول الليالي حمل الهادي شهور كحوها تسعة لم تخصص له بسخادها وعليكم من كل خلق سلام يوم خلق الإله طول الليالي تأهلت الخوي في دار فردا فأتت الرمادة بتواديها وعليكم من كل
كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي وأتلها قوابلون أم عيسى ثم آسية أتت للنادي وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي وأتلها أملاك صوم تدلى نور كل النجوم للمفتاح وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي ودعت في دار ابن يوسف أو بلا ردم والشعب قول جل رجالي وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي نور شمسنا تبصرت إن شمسنا مصطفى شاشتنا مدلال مرحبا بربيع فيه أتانا مصطفى الخلق ووقات مرصادي وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي فأز المرتدى بطار في كاخله بعنايات ربنا متعادي وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي وهو مقطوع سرتنا وهو مقطوع دهين أكرم بزين رجالي وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي فتبدت أنواره وأنارات وفق بصرى لهم فيا الجمال وتداهى الإيوان ثم تولى فيه بشرى فالكفر بعد صفاديا وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي رجم الرجم سمى كل رجيمنا قال مرقاه يا له من كماليا وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي نار فوش أنهارهم في خمودنا وانقطاع العيون عن تماديا وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي فرش أصنامهم في جفوننا والجدال يروم عيد جداديا وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي مولد الحيار العقول به إراه هذا للمصطفى جزيد النوادي وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي مرحبا كل مرحب بالمخفى مرحبا جدود سخي مهتادي وعليكم من كل خلق ظلموا خلق الإله طول ليالي أيضا لبنت لوابنا أنجبت بالخطام صافي زلال سبقت في الفخار كل فتاة أنجبت بالجر اليتيم الغادي وعليكم من كل خلق سلامه يا خلق الإله طول ليالي
الله